السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بتقوى الله جل وعلا، فلا سعادة إلا بالتقوى، ولا فلاح إلا بطاعة المولى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الأحبة، إن من أعظم النعم التي يمتن الله جل وعلا بها على عبده أن يوفقه وأن يمن عليه بالدخول في هذا الدين العظيم، بأن يكون من المسلمين. فهذه من أعظم النعم التي يمتن الله جل وعلا بها على عبده. وإن الثبات على هذا الدين حتى الممات هو مطلب كل مسلم، وهناك أسباب تعين على الثبات على دين الله جل وعلا، وهي عظيمة، خصوصاً في هذا الزمان الذي انتشرت فيه الفتن وظهر فيها وانتشرت الشبهات والشهوات. ولعلي أقتصر على ذكر سببين يعينان المسلم على الثبات على دين الله جل وعلا. من هذه الأسباب التي تعين على الثبات على دين الله جل وعلا طلب العلم الشرعي، العلم الشرعي المستمد من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على فهم السلف الصالح. ولا يخفى عليكم فضل طلب العلم، فإن طلب العلم من أفضل الأعمال وأجل القربات التي يتقرب بها العبد إلى الله عز وجل رب الأرض والسماوات. وطلب العلم علامة على إرادة الله بالعبد الخير، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من يرد الله به خيرا ماذا؟ قال: يفقهه في الدين. لأن التفقه في الدين يحصل به العلم النافع الذي يقوم عليه العمل الصالح، كما قال الله جل وعلا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. فالهدى هو العلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح. والله جل وعلا أمر نبيه عليه الصلاة والسلام بأن يسأله الزيادة من العلم، فقال جل شأنه: وقل رب زدني علما. وفي هذا كما قال ابن حجر رحمه الله دلالة على فضل العلم، لأن الله سبحانه وتعالى لم يأمر نبيه عليه الصلاة والسلام أن يسأله الزيادة من شيء إلا من العلم. فالله يا طلبة العلم بالاستمرار في سلوك هذا الطريق،
واحتساب الأجر، فهو من أعظم أسباب الثبات على دين الله جل وعلا. والله الله يا طلبة العلم بتعليم الناس واحتساب الأجر من الله سبحانه وتعالى. وامتثلوا قول نبيكم عليه الصلاة والسلام حين قال: بلغوا عني ولو آية. وقال عليه الصلاة والسلام: يحمل هذا الدين من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. فالله الله يا طلبة العلم، المسلمون بحاجة إلى تعليمكم وإلى دعوة الناس إلى الخير وإلى تعليمهم أمور دينهم، واحتسبوا الأجر من الله وأبشروا بالفضل الكبير والجزيل منه سبحانه وتعالى. فإن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من دعا إلى هدى كان له مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا. أيضا أيها الأحبة، مما يعين على الثبات على دين الله جل وعلا التمسك بكتاب الله جل وعلا. القرآن الكريم كما تعلمون هو كلام الله جل وعلا، وهو حبله المتين وصراطه المستقيم الذي من تمسك به اهتدى ومن أعرض عنه ضل وغوى. فتمسكوا عباد الله بكتاب ربكم وأبشروا وأملوا، فإن المتمسك بكتاب الله جل وعلا على نور من الله، ويثبته الله جل وعلا على دينه بإذنه حتى يلقاه. والقرآن الكريم كما تعلمون هو كلامه سبحانه وتعالى، والله جل وعلا قد أثنى عليه في مواضع كثيرة منه ليبين فضل هذا الكتاب ويوضح للناس مكانته، كما قال الله جل وعلا: حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فما من باطل إلا وفي القرآن ما يدمغه، وما من شبهة إلا وفي القرآن بيان ضلالها وردها، كما قال الله جل وعلا: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. والقرآن الكريم هو من أعظم أسباب الثبات على هذا الدين، والله جل وعلا قد رتب الفضل العظيم على تلاوته وعلى حفظه وعلى تدبره وعلى العمل به. فقال الله جل وعلا: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. فأكثروا أيها الأحبة من تلاوة كتاب الله، واجتهدوا في حفظ كتاب الله، واعملوا بكتاب الله جل وعلا. فهذه هي الثمرة من حفظ كتاب الله جل وعلا، العمل به. فإن عائشة رضي الله تعالى عنها لما سئلت عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام قالت: كان خلقه القرآن. وأبشروا بالفضل العظيم من الله سبحانه وتعالى، فإن القرآن الكريم يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، ويكون سببا لرفعة درجته في الجنة. يقول عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ويقول عليه الصلاة والسلام: يقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
فالله يا طلبة العلم بالتمسك بكتاب الله، احفظوا كتاب الله جل وعلا أو ما تيسر منه، وحفظوا الطلبة وعلموا الناس هذا القرآن العظيم الذي هو كلام رب العالمين، واحتسبوا الأجر من الله سبحانه وتعالى. هذه يعني سببين من أسباب الثبات على دين الله جل وعلا، أقتصر عليهما، وإلا فأسباب الثبات على دين الله عز وجل كثيرة، منها ذكر الله جل وعلا، ومنها الإيمان والعمل الصالح، فهما من أسباب الثبات على دين الله جل وعلا، وغيرها كثير. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وختاما أتقدم بالشكر لجمعية أهل الحديث على إقامة هذا المؤتمر، وأسأل الله عز وجل أن يبارك في جهودكم. والشكر موصول لمعالي الشيخ عبد الرحمن بن عبد العزيز أسديس، رئيس الشؤون الدينية في المسجد الحرام والمسجد النبوي، ومعالي الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، على متابعتهم وعلى دعمهم لهذه المناشط في شتى بقاع المسلمين. وشكر خاص لولاة أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان حفظه الله ورعاه، على ما يقومون به من خدمة للإسلام والمسلمين ونصرة للمسلمين وقضاياهم في شتى بقاع الأرض. ولا يخفى هذا على أحد، ولا ينكر هذا إلا حاسد أو جاهل. فأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يحفظ المملكة العربية السعودية بحفظه، وأن يكلأها برعايته، وأن يحفظ بلاد المسلمين، وأن يصلح شأنهم، وأن يصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأن يؤلف بين قلوبهم، وأن يجمع شملهم، وأن يوحد صفوفهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.